السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى هاد la vidéo تلقاكم في احسن الاحوال ان شاء الله. كيف العادة نبداو بالصلاة والسلام على نبينا وحبيبنا محمد. اليوم جيت نشارك معكم هاد الكاندوره هادي، كيجي الشكل ديالها زوين ومناسبة بالنسبة لهذا الوقت هذا ديال الصيف. هانتوما كيف كتشوفوا بالنسبة هنا لل col درت هذا الموديل هذا كيجي زوين ونبدل شوية غنمشي في هذا الموديل هذا. وفي الوسط كاين هاد الصديفات هادو اللي كيجيو مناسبين بالنسبة لهاد الزواقه اللي كاينه في هاد الكاندوره هادي. بالنسبة لل évasé هانتوما كيف كتشوفوا راه عريضة من تحت. بالنسبة للكميم ديالها هما بغاتهم السيدة trois quarts بلاستيك. كتجي قنيدره اللي الموديل ديالها مختلف وخفيفة في نفس الوقت. بالنسبة لل col راه كل واحد على حساب الاختيار ديالو طبعا. وكنتمنى ان شاء الله ينال الاعجاب ديالكم هذا الفيديو هادي، وما تنساونيش من like ومن ال partage البنات و les commentaires. شكرا والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.